أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. أنا أقرأ برواية خلاد عن سليم عن الإمام عبد الله بن عامر الشامي من طريق أبي بكر محمد بن شاذان الجوهري من كتاب الشاطبية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير. ما شاء الله. وما لكم لا تؤمنون بالله والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم وقد أخذ ميثاقكم. سبحان الله. والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم وقد أخذ ميثاقكم إن كنتم مؤمنين. هو الذي ينزل على عبده آيات بينات ليخرجكم من الظلمات إلى النور. ما شاء الله. أحسن. ليخرجكم من الظلمات إلى النور وإن الله بكم لرءوف رحيم.
وما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله ولله ميراث السماوات والأرض. ما شاء الله. لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل. سبحان الله. أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا. اللهم اجعلنا من المنفقين. وكلا وعد الله الحسن والله بما تعملون خبير. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كريم. ما شاء الله. أحسنت وزينت. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كريم. طوبى لك حين تلاوة القرآن. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كريم. ما شاء الله. أحسنت وزينت. فيضاعفه له وله أجر كريم. يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشريكم. ما شاء الله. أحسنت وزينت. بشريكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين
لهو الفوز العظيم. يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا أنظرونا نقتبس من نوركم. اللهم احفظنا منه. ما شاء الله. قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب. ما شاء الله. باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب. ينادونهم ألم نكن معكم قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم. ما شاء الله. أجزل الله لك المثوبة. وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور. فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا مأويكم النار هي موليكم. أحسنت وزينت. وبئس المصير. ألم يأن للذين آمنوا تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. اعلموا
القرآن قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون. إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كريم. ما شاء الله. والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون. اللهم اجعلنا منهم. والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقي إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلي
الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى وهل أتيك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى صدق الله العظيم. قرأ الشاطبي بها على النفذ وقرأ على ابن غلام الفرس وقرأ على أبي داود سليمان بن النجاح وقرأ على الداني. قرأ الداني بها على الشيخ أبي الفتح فارس بن أحمد الفارسي وقرأ على السامري وقرأ على شنبوت وقرأ على أبي بكر محمد بن شادان الجوهري وقرأ على خلاد وقرأ على سليم وقرأ على حمزة زياد الكوفي رحمهم الله تعالى.